أعزائي مشاهدي 1 2 أهلا بيكم وليلة جديدة من ليالي المونديال ومعاكم محمد ثبات واستوديو 1 2. بعتذر عن اليومين اللي فاتوا، كان عندي دور برد شديد، وحتى أول امبارح صورتها، بس لما صورت لقيت إن صوتي أصلا ما كانش طالع، فقلت نستنى لما الدنيا تتظبط وعدنا إليكم من جديد. وليلة من ليالي المونديال، وليلة كانت كلها ماتشات حلوة جدا ما عدا آخر ماتش. الصراحة كانت كلها نتائج إلى حد ما يعني مش هقول لك متوقعة بس قريبة، مع طبعا بعض المفاجآت الجميلة اللي شفناها من فرق قدرت تدي صورة أو انطباع مختلف عن الماتش الأولاني، وفرق فضلت محافظة على الانطباع الأولاني. ولكن الخسارة الكبيرة كانت في خروج العنابي أو قطر صاحب الأرض والجمهور والمنظم الرائع حتى الآن. منتخب قطر للأسف مش من البطولة دي وبأخطاء مدربه النفسية الفنيه، مش مجرد الاخطاء الفنيه او اخطاء فنيه بس، لا حتى نفسيا هو لم يهيئ فرقته بشكل كامل انها تكون على مستوى البطوله بشكل تقدر تنافس فيه. لان انت بتيجي تتكلم على المنتخب ده كان يعني هو منظم الارض وصاحب الارض والجمهور والكلام ده كله، فبالتالي هيكون عليه الضغوط دي هو ما تعاملش معاها بشكل جيد. فيليكس سانشيز تحس ان هو ذهنيا الفرقه ما كانتش جاهزه وما كانتش كامله، او ما كانتش مجهزه نفسيا انها تقدر تنافس، مش متحمله الضغوط اللي ممكن تيجي عليها من الجمهور. ضيف عليها الاخطاء الفنيه اللي حصلت منه كتير. على سبيل المثال اسماعيل محمد كان فين في ماتش الاكوادور؟ مونتالي النهارده كانت اكتر الخطورات اللي كانت اكتر خطوره كانت موجوده من العرضيات والالعاب الهوائيه اللي هو متميز فيها. فانت ليه ما تنزلوش واحد زي اسماعيل محمد يلعب له كرات عرضيه؟ انت عندك كمان عبد الكريم حسن الظهير الايسر ليه نزعات هجوميه حلوه جدا، كان المفروض تثبته كظهير ايسر ويبدا يساهم في الكور دي كلها اللي يقدر مونتالي بيها يغير، او محمد مونتالي بيها يغير الشكل بتاع الماتش. لان هو فعلا النهارده لما بدا يتلعب كور عرضيه، رغم ان برضه لازم اكد على الحته دي ان ساعتها يعني السنغال هي اللي ادت لك الماتش وهي اللي سلمتك الماتش، تقدر تهاجم بقى خلاص، هي جابت جولين وقالت لك بقى ادافع. ولما حست في خطوره، لما جه هدف تقليص الفارق، بدات تعود تاني من جديد. يعني السنغال قدرت توصل اللي هي عايزاه بشكل مبسط جدا، ولكن عندها رعونه لتاني مره بيخش في ماتشين ورا بعض في كاس العالم، اخر ربع ساعه بيخش فيه جوال. في ماتش هولندا فضلت متماسك لحد اخر لحظه، وتيجي في اخر ربع ساعه يخش فيه جونين. النهارده خلصت الماتش دلعت دخل فيه الجول، وكان ممكن المنتخب قطر يتعادل لولا ان انت بدات تفوق ورجعت بسرعه وقدرت ترجع على النقط الاهداف تاني او الفرق الى هدفين بدل هدف واحد. فكل ده كان فايد قطر اللي خلاها تظهر بمظهر او بصوره احسن من اللي كانت موجوده بيها في ماتش الاكوادور. ولكن دوت برضه هيرجعنا للحته بتاعه فيليكس سانشيز، ان هو فعلا ما عودش فرقته انها تلعب تحت ضغط. فكره ان انت الفرقه يعني بقى لها 6 شهور في معسكر، اللعيبه الدوليه ما لعبتش الدوري اصلا ما فيهوش تنافس عالي. الكلام ده كله انا شايف ان هو كان ليه تاثير سلبي على اللعيبه، وما عودهمش ان هم يشتغلوا تحت ضغط ويشتغلوا تحت جمهور والكلام ده كله. اعتقد تاثيره كان واضح جدا جوه الملعب، اللي باين مثلا زي واحد زي اكرم عفيف. يعني هو يعني الواد عمال يحاول ويجري ويعمل ويتنطط، لكن في الاخر هو لعب فردي مش هو لعب جماعي. ليه؟ لان هو برده متعود ان هو ما بيلعبش تحت ضغوط معينه، ان هو لازم ينهي الهجمات بسرعه او يكون ليه لمسه حاسمه اكتر من كده. يعني العامل البدني كمان بتاعهم ضعيف جدا النهارده، او الماتش اللي فات تحس ان السرعات والقوه البدنيه سواء من عند الاكوادور او من عند النهارده السنغال كانت صعبه جدا. قراراتهم الفرديه كانت خاطئه جوه الملعب، وده برضو يعود الى المدرب نفسه. وبالتالي انا شايف ان الدنيا كلها كانت يعني عيوب مدرب اكتر منها اي حاجه. يعني تعالى راجع معايا الاهداف اللي دخلت في قطر، هدفين من حارس المرمى في الماتش اللي فات. النهارده رغم البدايه الجيده في الشوط الاولاني وان هم كانوا متماسكين، ولكن خوخي بوعلامي الغلطه الفادحه اللي عملها قدرت تخلي السنغال اللي ما عملتش حاجه الشوط الاولاني خالص تقريبا الا حاجات على استحياء تقدر تحرز التقدم بشكل مبسط جدا. يعني التسرع ان هم عايزين يعوضوا اللي حصل في ماتش الاكوادور، ده كله اثر على منتخب قطر. ويعني في الاخر الموضوع ادى الى ان هو حتى التعادل اللي حصل في الماتش اللي بعديهم
ادى ان هم يخرجوا رسميا من البطوله. وبالنسبه للتعادل الاكوادور النهارده ماتش للتاريخ قدام هولندا، ماتش رائع جدا جدا، فرقه بتاكل الاخضر واليابس، مموته نفسها في الملعب. في 3 لعيبه بالذات عايز اسلط الضوء عليهم، هو استوبيان واسترادا وجونزيلا بلاتا. ال3 دول يا جماعه ركزوا معاهم في الماتش الجاي بتاع السنغال وشوفوا العيال دي بتعمل ايه. طبعا نضيف عليهم انير فالنسيا اللي هو بالنسبه لي بقى اسطوره للاكوادور، راجل يعني هو اللي بيجيب اجوان الاكوادور كلها، وكاس العالم برضه 2018 هو جايب 3 اجوان ليهم، فهو ده مهاجم اسطوري، هو ده المهاجم زي ما الكتاب بيقول. ركز معايا كده في الجون اللي جابه واتفرج ازاي ضرب الاوفسايد وهو كان بيجري بسرعه، والوهله بطأ ووقف جريته بحيث ان هو كل الناس تخيلت ان الكوره اوفسايد ورفعوا ايديهم، ولكن هو بطأ جريته لحد ما الكوره طلعت من رجل زميله وبعد كده تقدم. خلي بالك زميله كان بيشوط، لا هو بيعمل له ثرو باس ولا بيرفع، فبالتالي هو حتى فكره التوقع عند اللاعب او المهاجم بالفطره دي موجوده عنده، ان هو توقع ان هو هيتشاط وممكن تتصد وترد من الحارس، فحتى حته ان هو يندفع للاوفسايد ما كانتش موجوده، لا راكز وعاقل وخد خطوه لورا عشان ما يقعش في الاوفسايد، وعمل الفولو اب او المتابعه بشكل اكثر من رائع في الهدف بتاع التعادل. اما هولندا يعني زي هرجع اقول برضو اللي قلته في الماتش اللي فات قدام السنغال، هي فرقه عاديه جدا، فرقه بتلعب لعب جماعي اقتصادي، بيحاول يوصل للمرمى باقل طريقه باقل بساط ممكنه. فانجال بيحاول يلعب بشكل يعني اللي هو ايه، انا عايز اللي هو من اين تؤكل الكتف، ولكن النهارده واجه فريق زي ما بقول كان الاخضر واليابس، عنده شغف، عنده عنف طبعا بمعنى الشراسه، مش هقول عنف يعني، عنده كل حاجه والرغبه ان هو يعمل حاجه. فاتفاجئ باللي حصل من فريق الاكوادور، فبالتالي الماتش فلت من ايده، تغييراته كلها ما كانتش على مستوى الحدث تماما، وانتهى اللقاء الى التعادل 1-1، وفادوا فقط الفوز على السنغال، لان هو لو كان في نتيجه ثانيه غير في السنغال كان هنخش في دوامه، لان كده الفرصه الوحيده لخروج هولندا من الماتش او سوري عفوا من كاس العالم ان الماتش بتاعهم يخلص بهزيمتهم قدام يعني الماتش الجاي يتغلبوا فيه قدام قطر، وده صعب جدا، ومش بس يتغلبوا لا والفرقتين التانيين الاكوادور والسنغال الاثنين يتعادلوا، فيعني حاله لن تتعدى النص في المية ان هم ممكن يخرجوا، ولكن في رايي ان هم مش هيروحوا بعيدا بشكل كبير في الماتشات الجايه، لان ما هواش على مستوى الحدث ولا حتى عندهم الشغف، تحس ان اللعيبه بتلعب السهل اللي مش ممتنع اللي هو بتأدي الواجب بتاعها. اما النهارده اللي فاجئني رغم ان الماتش كان كله وحش هو مستوى المنتخب الامريكي. انا ما عجبنيش الماتش بشكل عام وما انبسطتش في الماتش بشكل عام، لكن اللي عجبني ان امريكا قدرت تخلي انجلترا تلعب زي ما هي عايزه. انجلترا النهارده كانت بتلعب ماتش، اولا طبعا يعني ساوث جيت سلم نفسه تسليم اهالي، ان هو بدا الماتش بان هو مش خايف، ان هو يعني مدي امريكا حجم زياده عن اللزوم وبدا يدافع. امريكا استغلت الموقف ده وما عملتش زي ايران الماتش الاولاني، لو تفتكر ايران الماتش الاولاني كانت فقط بتدافع قدام انجلترا، فانجلترا راحت مهاجمه وتك تك تك 6 جوان، ومجرد الهجمات البسيطه اللي عملتها ايران قدروا يجيبوا بيها جولين. النهارده امريكا اتعلمت الدرس، عزلت خط نص انجلترا اللي هو يعني يعتبر اهم حاجه في الفرقه او اهم لعيبه في الفرقه موجوده. انت عندك ماونت ما كانش موجود ولا بيلينجهام كان موجود، كانوا معزولين تماما، وقدر يفصلهم عن باقي الفريق، فبالتالي سواء ستيرلينج او ساكا ما كانش بيوصل لهم كور. ضيف عليها ان ساوث جيت كانت افكاره كلاسيكيه تماما وممله تماما، كان شايف رغم ان الاطراف كلها مغلقه وامريكا قافلاها بالضبه والمفتاح، الا كان اللعب كله على الاطراف الشوط الاولاني. طب يا سيدي غير الشوط الثاني، ما غيرش الشوط الثاني، فتحس ان ساكا وستيرلينج كانوا معزولين لان مش واصل لهم كور لا من بلينجهام ولا من ماونت، ولما بيوصل لهم كور العرضيات كلها كانت بتتعامل معاها امريكا بشكل جيد. فتحس برضو ان الثلاث خطوط دول منفصلين، بلينجهام ماونت في حته،
ساكا وستيرلينج في حته وهاري كين في حته ثانيه خالص، فبالتالي هم عزلوا الفرقه تماما. طب انت في الشوط الثاني مثلا ما حاولتش تفكر تلعب بالعمق؟ عندك لعيب زي فودوين، ليه بتنزل هندرسون؟ ليه بتنزل جريليش؟ هندرسون ما هوش اللعيب المبدع في نص الملعب اللي ممكن يعمل لك تغيير في النتيجه بشكل او باخر، وجريليش برضو انت بتلعب ستيل، بتلعب على لعيب على الطرف وانت مش عارف تتحرك في الطرف، فليه واحد زي فودوين عنده قدره ان هو يلعب رقم 9.5 ورقم 10 ويخترق من النص ما فكرتش ان انت تنزله؟ فانا الصراحه تحيه للمنتخب الامريكي اللي قدر يخلي انجلترا تلعب زي ما هي، زي ما امريكا عايزه. اي نعم النقطه لامريكا انا مش شايفها مهمه، يعني خلينا نتفق ان النقطه مش مهمه، ولكن ليس في الامكان احسن مكان. هو هيروح يلعب ايران بفرصه واحده فقط وهي الانتصار، لان طبعا التعادل هيوصل ايران بعد الفوز النهارده على ويلز، وقصادهم انجلترا عندها ماتش سهل جدا قدام ويلز، وانجلترا اولموست صعدت لان هي معاها 4 نقط مع فريق تقريبا شبه ما عندوش امل او امل منعدم. فبالتالي يعني ماتش امريكا وايران هيبقى حرب عالميه ثالثه ان كانت الاسبقيه لايران بعد اللي شفناه النهارده عندها فرصتين الفوز او التعادل. اما يعني لما نيجي نتكلم بقى على ايران وعلى اللي عملوه النهارده، ايران النهارده فريق تاني خالص غير اللي شفناه الماتش اللي فات قدام انجلترا. قدام انجلترا كانت فرقه خايفه مرتعشه واقفه لورا بتستقبل هجمات بتحاول تدافع وانفرط العقد، لكن النهارده ايران قادره يكون عندها رد فعل قوي جدا بحيث انها بتثقل لكرامتها. كيروش زي ما هو يتحمل المسؤوليه كامله عن انفراط العقد تماما اللي حصل في ماتش انجلترا، النهارده يرفع له القبعه ان هو قدر يلم الفريق تاني ويكون له رد فعل قوي مع فرقه مش هقول انها فرقه صعبه ولا فرقه سهله، بس فرقه عندها خبرات وعندها لعيبه كويسه جدا وقدروا يخرجوا بنتيجه كبيره ونتيجه كويسه. وعلى فكره برضه الهدفين ان هم جم بعد الطرد بتاع الحارس اول حاجه طرد في البطوله، ولكن الاهم كمان ان هم طول الماتش عاملين جيم كبير جدا، وخصوصا الشوط الثاني. يعني ممكن الشوط الاولاني يكون ممل شويه، لكن الشوط الثاني طوفان ايراني على المرمى الويلزي وتالق من الحارس اللي اتطرد وكورتين في العارضه، في كوره كانت في العارضه وبعد كده في القائم وبعد كده الحارس بيصدها بعجوبه، هتحس انها مواقف وطرائف. واللي ساعدوا على كده ان منتخب ويلز لعب بطريقه بائسه وبطريقه ساذجه جدا، مساحات مفتوحه بيحاول ان هو يلعب على المساحات المفتوحه ففضى نص الملعب تماما. ايران لعبت فيه زي ما هي عايزه، مجرد ان ايران بتعمل الضغط العالي على مدافعين ويلز فبتقدر تسيطر على الكوره وبتبدا تعيد بناء الهجمه بسرعه. قراراتهم كانت سريعه جدا، رد فعلهم كان سريع جدا، الارتداد الهجومي كان باسرع ما يمكن وعلى اعلى مستوى، فبالتالي ظهرت ايران بشكل جيد جدا وبشكل ممتاز الشوط الثاني بالذات، وبتقترب من الصعود لان زي ما قلت انها عندها فرصتين قدام امريكا سواء التعادل او الفوز. ده بالنسبه لماتشات النهارده. اما بكره فيا جماعه بكره يوم حاسم جدا وصعب جدا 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 في كذا حاجه. ليه؟ لان انت هتبدا اليوم بتونس واستراليا، الفرقتين اللي واحد اتغلب هزيمه ساحقه قدام فرنسا، وتونس اللي اكتسبت نقطه مهمه جدا من في فريق الدنمارك او منتخب الدنمارك، فبالتالي استراليا بالنسبه لها هي الفرصه النهائيه انها ممكن يكون ليها شويه امل انها تكمل المنافسه على الصعود. اما تونس فهي عارفه ان هي رايحه لفرنسا، فبالتالي هي اخر فرصه عندها انها تجيب نقط تقدر تفيدها في الصعود. النهارده لو بكره عفوا لو تونس ما قدرتش تكسب استراليا هيبقى صعب عليها تماما انها تصعد للدور الثاني، لانها رايحه لحمل اللقب واللي في ازهى حالاته رغم كل الاصابات اللي عنده الا ان هو في ازهى حالاته. واستراليا هيبقى وضعها احسن شويه لما تروح تلعب الدنمارك، لكن الدنمارك برضه فرقه تقيله. فبالتالي هما الفرقتين النهارده بيبحثوا عن يعني الامل اللي ممكن يروحوا بيه الماتش الجاي يحاولوا بيه يصعدوا، ان كان في رايي الامل الاثنين ضعيف. بالعكس طبعا فرنسا اللي جايه منتشيه بالفوز العريض جدا، الدنمارك دلوقتي اللي هي متعادله خايفه من المفاجآت بتاعت البطوله بعد ما خدت نقطه واحده بس من فرقه تعتبر مش توب في المجموعه، فبالتالي فرنسا محتاجه انها تاكد صعودها عشان تخلص وترتاح وتحاول تريح اللعيبه اللي ممكن تتصاب، لان هم خلاص كده يعني خلاص جابوا اخرهم وفاض بيهم اصابات، فبالتالي عايزين يخلصوا الجيم وما يحسوش ان هم عندهم الماتش الثالث، حتى لو الماتش الثالث ده قدام تونس اللي مش قويه جدا بالنسبه لهم، بس يكونوا خلصوا الدنيا ومرتاحين بأريحية. الدنمارك اللي يعتبر نظريا وعلى الورق خسرانه نقطتين من تونس عندها يعني كريتيكال بوينت انها
يعني لو خسرت نقطة كمان بكرة أو تعدت أو أي حاجة حصلت، أعتقد هيبقى موقفها صعب، هتخش في حسبة بيرما. أما مجموعة المفاجآت فالمكسيك والسعودية والأرجنتين ومعاهم بولندا عندهم بكرة مواجهتين مهمين جدا. السعودية لتأكيد التفوق، لأن هم المفروض ونظريا برضو على الورق أقل فرق قدمت أداء في الدور الأول كانت، او في الجوله الاولى كانت بولندا، فبالتالي الفرقه اللي كسبت الارجنتين مفترض انها تكسب بولندا، الا لو مفاجات الفرق الصغيره حصلت من السعوديه. فبالتالي مجرد مكسبهم بكره يضمن لهم الصعود. بولندا عندها نقطه، عارفه كويس جدا انها رايحه للهول الارجنتيني، فبالتالي بكره برضو لو ما قدرتش تاخد 3 نقط من السعوديه او على الاقل نقطه كمان وتحاول تدافع بقى في ماتش الارجنتين او تعمل اي مفاجاه هي كمان، فكده املها بيروح. الارجنتيني الجريح عارف كويس جدا ان هو بيلاعب فرقه رزله جدا اللي هي المكسيك، ولها باع كبير جدا في كاس العالم هي المكسيك، وعندها حارس تقيل جدا في كاس العالم اللي هو اوتشو. فعارفين كويس جدا ان بكره هو لقاء الحسم، لان اي نتيجه غير الفوز هم هيكونوا اوت من البطوله. لان خلي بالك ان المكسيك رايحه للسعوديه والسعوديه ممكن تكون رايحه لها وهي صعبة خلاص، فبالتالي الموضوع يكون مختلف. وهيلعبوا بولندا. بولندا انا شايف انها اقل فرق المجموعه، ولكن هيكون ساعتها الموقف تأزم جدا، لان هم بيحاولوا يصعدوا ب3 نقط على امل السعوديه بقى تكسب كمان المكسيك، وكده يبقى المنافسه بينهم وبين المكسيك، وانا اعتقد ان دي حاله صعبه جدا. ده ملخص اليوم، وده توقعات نتائج بكره او كلام عن نتائج بكره. مستني رايكم في ماتشات النهارده، ومستني توقعاتكم لنتائج بكره، ومستني دعمكم باللايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس وتشيروا الحلقه لو عجبتكم. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. سلام.